ركضتي انت وركض معك أكثر من 9000 مشاركة ومشارك، ومع 61 جمعية نسائية بتحاكي الإنسانية. ركضتي، عليتي الصوت وبينتي الصورة. ب4 أيار 2014 لبنان شهد سباق حمل اسمك ورح يضل حامل اسمك. سوا منكمل ركض لقدام، نحنا معك ودايما حدك.